المسيحي القبطي هو مصري قبل أن تكون أنت مصريا. السرياني السوري هو سوري قبل أن تكون أنت سوريا. هذه هي أوطانهم. أنتم الذين اعتديتم عليهم وهجمتم على تلك البلاد واستبدلتم ثقافاتهم وحضاراتهم بتعاليمكم. بأي حق تنفي عنهم حق المواطنة وتعتبر نفسك السيد المطلق في هذا الوطن وهو وطنه قبل أن يكون وطنك؟ عندما تدق باب السفارة البريطانية، هل تريد أن يعاملك البريطانيون كمواطن من الدرجة الأخيرة كما تعامل المسيحي في بلده الأصلي؟ إما أن إذا حتى عندما تسافر إلى بلد غربي تعتبره أرض إلهك الواسعة وتريد أن تطبق عقيدتك فيه، تريد أن تملي عليهم ما تمليه على أبناء وطنك. أدعوهم فإن قبلوا أمر الله فلهم، فإن لم يقبلوا فلهم أن يطردوني من البلاد، ثم سنقاتلهم، لأنه إما العلاقة بيننا العلاقة الإيمان بالله، أو العلاقة بيننا عقد أمان أو حرب. لأن الأصل في دم ومال غير المسلم الحل لنا، غير معصوم من المال والدم. من مصلحته أن يكون بيني وبينه عقد أمان أو عقد ذمة. من مصلحتكم أنتم يا من تقول بأنكم لا تؤمنوا بالإسلام، من مصلحتكم أن تقبلوا أن يكون بيننا وبينكم عقد أمان أو عقد ذمة. عقد الذمة في الشريعة الإسلامية، وعقد أمان عندما ندخل إلى بلدانكم وتدخل إلى بلداننا في غياب الشريعة. هذا هو الأمر، إما أن تقبلوا وإما أن نعيش حالة حرب، وهذا هو الأصل. الأصل في دم ومال الكافر أنه حلال للمسلم. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. لذلك فإن قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم. إذا دماءكم وأموالكم معصومة إذا آمنتم بالإسلام، وهي تعصم إذا قبلتم الأمان. فبين الإيمان والأمان، أي عقد الأمان والموادعة، هنا يعيش الإنسان مع الإنسان الآخر، لكن بعقيدته مسلم يتعايش مع الكافر، إما بعقد أمان أو عقد ذمة أو في حالة حرب، وهي العلاقة الأصلية بين المسلم والكافر. طيب، هذا أمر واضح. أنا بشكرك شيخ عمر، أنت خرجت خارج الوقت، لكن حبينا أنه نفهم الموضوع بإكمله. دكتور وفاء، ما رأيك بما قاله الشيخ عمر بكري؟ أنه يجب أن أسجل نقطة إعجاب بالشيخ عمر البكري هنا، لأنه واضح وصريح وكشف حقيقة الإسلام ولم يترك لي شيئا كي أكشف تلك الحقيقة القبيحة. المسلمون هنا في أمريكا يتبجحون بأن حقوق الإنسان المتعارف عليها عالميا هي نفس الحقوق في الإسلام، يتبجحون بأن حقوق الرجل هي نفسها حقوق المرأة، يتبجحون بأن حقوق المسلم هي نفسها حقوق غير المسلم، يتبجحون بأن الشريعة الإسلامية تستطيع أن تتعايش مع الدستور الأمريكي. ولذلك كان لابد من أن أسجل نقطة إعجاب بالشيخ عمر البكري الذي لم ينافق وأظهر حقيقة دينه بكل قباحتها وبكل بشاعتها. هو مطلوب منه في ظل تلك الشريعة أن يقاتل الآخر حتى يؤمن بما يؤمن به. هل هناك أقبح من تلك الشريعة على سطح الأرض؟ هل هناك أقبح من أن تفرض علي ما تؤمن به بقوة السلاح؟ عندما نقول للأمريكان هنا إن الإسلام انتشر بحد السيف، يشعر المسلمون ويتعالى صراخهم: هذا ليس صحيح، لقد انتشر الإسلام بالتسامح والكلمة الحلوة. ولكن أشد على يدي الشيخ عمر بكري لأنه مسلم حقيقي، ولقد أظهر لنا حقيقة الإسلام بلا مواربة وبلا لف وبلا دوران. ويا لها من حقيقة قبيحة. يجب على البشر وعلى العالم كله أن ينتبه إلى خطورة تلك العقيدة وأن يحاربها بكل قواه، لأن لا يمكن أن نقبل بشرا على سطح الأرض تفرض علينا الإيمان بالإله الذي يؤمنون به. دكتور